اهلا وسهلا، صباح الخير وصباح النور بالاحسن احبان عندي في التيك توك. مهم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جاية نهضر في واحد الموضوع مشحر. المهم قولوا لي انت اصلا داخله مشحره. المهم البنات، الناس اللي كيشوفوا الفيديو وما كيبارطاجيوش، الله يرحم لكم الوالدين، منين نحطوا شي حاجة ماشي كل شي اشهارات. انا كنهضر على راسي، ومن حقكم ما تثيقوش، من حقكم 100,000 مرة، حيت صحاب الاشهارات خرجوا على الناس. وانا منكم، الا شفت شي اشهار دابا كيشكروه ديك المجموعة ديال اللي مشهورين، كليكه، ديك الكليكات اللي كيكونوا هادي مع هادي مع، كيديروا اشهار فاشل. بغيتك ديري اشهار، ولا مثلا كتبعي شي gamme بلا اشهار، شاديه فلوسك، بارطاجي اختي مع الناس. واليوم اختي انا بغيت نبارطاجي معك هذا ال gel nettoyant ديال la gamme dermato. ديك النهار حطيت فيديو وجاوبت واحد البنت للتعليق، ودابا غنهضر عليه وغنبقى نهضر عليه فيما غنطلع لكم، غنطلع فيديو غنهضر عليه، حيت يستحق اختي ضجه، ويستحق اختي يكون عندك في الدار. علاش؟ والثمن ديالو اختي مناسب، 100 درهم اختي. غادي نهضر معاك في شي حوايج اللي انا جربتهم ديك الناس اللي كيشهروا الحاجة. هاد الكريم كيحيد الكلاف، هاد الكريم كيحيد النمش. النمش ما كيحيدش، باش نكونوا واضحين. شتي النمش يقدر يزول واحد شوية وجهك مثلا يتنقاو النمش. الناس راه النمش عندهم عادي، راه اكفس حاجة هو التصبغات، اكفس حاجة هو التصبغات. ما كاينش شي وصفه طبيعية ما درتهاش، ما كاينش شي منتوج خرجوه المشهورين ما شريتوش. كنت كنصيفط على الكريمات لاوروبا، فرنسا، كنصيفط على شي كريم، شي واحد كنعرفو برا كنصيفط، كنعطيه فلوس وكيجيب ليا معاه لوجهي. وتقولوا لي شنو وجهك؟ انا ما والده ما حتى شي حاجة باش وجهي يتكلف. انا خرجت عليا الشمس، خرجت عليا الشمس اللي حياتي كاملة وانا فيها. انا عشت صغيرة في البادية، عشت صغيرة في البلاد، كنت كنمشي نسراح، كنت كنمشي للخلا، كنت كنمشي مع يما نصيف، كنت كندير بزاف د الحوايج. وانتم راكم عارفين الناس اللي عايشين في البلاد، وما كناش كنديروا l'écran. انتم عارفين المنطقة ديال تاونات وديك النواحي، الشمس كتكون فيها بحال زاكوره، الشمس كطنطن، وانت كتمشي تصيفي ولا كتمشي مع الوالدة ديالك ولا كتمشي تسرحي. وفي داك l'âge هذاك ما كانش عندك الفلوس باش تشري l'écran، ما كنا كنعرف شنو هو l'écran، شنو هو l'écran ما كنعرفوهش. باش نكون معكم واضحة، يعني الوجه تعرض للشمس، ومع بنادم كيكبر في السن، مع كيكبر في l'âge، ديك التصبغات. انا كانوا عندي واحد البقعات هنا هنا وهنا، كانوا معقديني في حياتي. شنو كنت كنقول؟ كنقول غادي نجمع الفلوس وغنمشي ندير داك شنو سميتو، داك microblading ولا شنو سميتو اللي كيحيد داك التصبغات، كنت غنمشي ندير هذاك ياك. المهم تتصحوا ليا على حسب microblading واقيلا كيدار لهنا. المهم ما عليناش، اللي كيدار اختي التصبغات كيتحيد بالليزر ولا المهم بالاشعه ديال الضوء. كنت باغا نمشي ندير داك ال traitement نهني راسي، حيت عييت من عييت من الكريمات، عييت من الاشهارات، عييت بزاف. انا من حقك ومعاك 1,000,000% انك ما تثقش بالاشهارات. شتي ديك المجموعة وداك ال groupe وداك الفئة ديال كيبقاو يجيو يشهروا الحاجة وكتشوف فيها صاحبتي هذه مع هذه مع هذه مع هذه، هذيك ما تثقش فيهم، ما تثقش فيهم اختي. باش نكون معاك واضحة، انا معاك وغتجي تقولي ما نثقش فيك، من حقك، حيت انا هذا هضرت عليه بحرقه وغنبقى نهضر عليه، حيت عطاني نتيجة، عطاني l'éclat في وجهي. شتي وجهي ملي كديري هذا هو باش نشرح مزيان على هذا اختي ما كيرغيش مزيان. اللي كتقول لك باغا الرغاوي، سيري اختي لداكشي اللي باغا الرغاوي. هذا كديري واحد شوية في يدك وكديري هكا وجهك يكون فازك، وكتبقاي تقومي تقومي تقومي. من بعد ملي كتقربي، انا الطريقة اللي كندير انا، كديري الماء وعاد كيبقى يرغوي لك ديك الرغوه ماشي بزاف. المهم نهار على نهار، السيمانة الاولى غيعطيك نتيجة، غتبقاي تحسي بوجهك حرش وكيتقشر داك القشور. شتي القشور في الوجه؟ انا شتي لو كانت الكاميرا كتبين لي، الكاميرا اصلا التليفون ديالي انا خايبة، فهمتوا؟ يعني عاد باغا نشري تليفون ان شاء الله. شتي انا هنا من كثر داك التقشار وجهي تكمش، قسما بالله البنات الا وجهي تكمش. في الاول قلت غنحبسو ما عرفت، ولكن عاد فهمت ملي شفت وجهي فيه القشور وكيتقشر وديك الجلدة الميتة كتمشي، وليت كنشوف l'éclat في وجهي، قلت لا هذا كيدير الخدمة ديالو، كيدير المفعول ديالو، وبغيت نهضر عليه. انا ما جايش ندير له اشهار وشاريه بفلوسي، قسما بالله العلي هو العظيم. وهذا النهار ناقص لي من العمر كما كنقولوا، الا شاريه بفلوسي وعطاني l'éclat وبغيت نشاركها معاكم. وهاد la gamme ديال dermato خطيره، انا ما مجربه فيها حتى حاجه. شتي البنات لو كنت كندير لها الاشهار غتلقاوني عندي بزاف ديال ال produit ات ديال la gamme dermato كامله. انا عندي هذا شريته من عند مول الماكياج، لقيته عنده حيت انا طلع ليا كيشكروه الناس بزاف، وكنثيق في واحد السيد راه كلكم واقيلا كتعرفوا، ما شنو ال page ديالو، المهم ساعتي في دقيقة ولا ما شي حاجة بحال هكا ولا ما عرفتش، المهم ما عرفتش، كيحط شي حاجة اللي بصح موثوق فيها طبيعية naturelle. صافي مشيت خديته جربته عطاني نتيجه، بغيت نشاركو معكم. بغيتو تستافدوا اختي استافدوا، ما بغيتوش شغلكم هذاك. انا بغيت نشاركو مع الناس الدراوش، بزاف الناس محتاجين بحال هذا الشيء هذا. المهم بغيت تخلي عندك الفيديو، بغيت ت partager، انا ماشي سوقي. المهم اختي انا بغيت تقولي لي وجهك، انا وجهي في وجهي دايرة ليه الفلتر، راكم عارفين التصفية ديال تيك توك، اصلا انا بيضاء وزعره باش نكون معكم واضحة، بلا ما يجي شي واحد يبقى يبربر عليا دايرة الفلتر دايرة مع شنو. التصفية ديال تيك توك، تيك توك كيدير التصفية باش نكونوا واضحين. تحيدي التصفية، وجهك الا كان وجهك العادي غيبان عادي، كان وجهك فيه شي مشكل غيبان فيه مشكل. وانا اصلا زعره سالينه، حروفي كحل وشعري زعر وعندي ما ندير. المهم هادشي اللي عطا الله والسوق. المهم انا كنتمنى هذا الفيديو ما يبقاش عندكم، partagez هذا ال produit هذا ديال la gamme dermato. سكريني لي اختي هذا الفيديو، هذا سكريني وسيري اختي خذيه. اللي عندها الكلف كلف كلف باش عاوتاني نشرح واحد الطبقة باش تقول لك كذابه وما عرفتش. اللي عندك الا كان عندك اختي الكلف مع شحال 100 من عام، انا ما نقدرش نهضر معك في هذا الموضوع حيت ما كنفهمش فيه. انا كنهضر على الناس اللي عندهم تصبغات خفافين وغيقدر يتحيدوا هادشي. اما داكشي اللي كتلقى الوجه كله داير بالكلف وتمشي تشري هذا وتبعو وتجي تقولي الله يمسخك، اختي انا ما قداش على هاد الهضرة وما قداش عليك. شوفي المهم شوفي شي طبيب شي حاجة، انا ننصحك بالطبيب فهمتي. واخا شي نهار الاطباء ماشي كلشي كي، المهم ولا ديري داك ال microblading واش كيقولوا لي اللي كيحيد داك حتى هو مزيان. المهم انا بعدا باش نهضر في هذا الموضوع صافي راه طولت الفيديو وغنبقى نهضر عليه. وشتي هذا المنتوج هذا الا بقاو فيه هاد المكونات هادو انا عمرني ما غنبدلو، وانا غتسالي l'écrou ديالي غتسالي اللي شاريه، وغادي نمشي نشري l'écrou ديال dermato فقط. ما غاديش نبقى انا ما كنديرش ديك قوة تخربيق الوجه بزاف، نقدر نشري هذاك المرطب ايه ماشي مشكل. انا كنت كنستعمل بلاتي واحد هذا واحد دقيقة. انا كنت كنتبع هذه خطيرة هذه البنات. شتي هاد شنو سميتها CeraVe واقيلا، ماشي CeraVe لا. المهم هذه خطيرة باش نكونوا معكم واضحين، CeraVe ديك la gamme الاخرى. هذا كان عندي انا الحبوب في وجهي بزاف، باش نشرح لكم كان عندي بزاف الحبوب، انا وجهي دهني لواحد الدرجة ما يمكنش، وما خليت عاوتاني شي la gamme ما درتهاش. وهذه الله يرحم الوالدين، شي كاينه وحده صغيرة ديال الحبوب اللي كديريها فوق الحبوب، انا كنت كندير لوجهي كامل صراحة، كنت كتكرم ليا الحبوب كتيبسهم، وكنت كندير هذه كتحيد la trace ديال الحبوب باش نكونوا واضحين. هذه احسن gamme حتى هي واعرة. Gel nettoyant ديال CeraVe حتى هو زوين بالنسبة للناس اللي عندهم البشرة دهنية، كينقص الدهنيات كيخلي لك البشرة ديالك متوازنة زعما. mais باش زعما يحيد لك شي حاجة ما كاينش، كيدير لك شي l'éclat ما كايناش باش نكونوا واضحين. شي جربي هذا وردي عليا الخبار، وسيري اختي سيري تفرجي الفيديو كامل ما تفرجيش. المهم انا طولت عليك بلا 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 بلا، ديك الحرقة اللي فيا بغيتك اختي تجربيه وتشريه داير 100 درهم. مالك عصبتيني؟ او كتشوفي الفيديو كتفرجي ما كديري حتى شي حاجة، سير الله ينعل اللي ما يحشم. صباحكم مبروك. المهم تهلاو في راسكم.